مرحبا، إذا كنت تبحث عن الهواتف اللي السعر نتاعها ما بين 3 ملايين حتى 5 ملايين، اتفرج هذا الفيديو لأنه لك، وتابعه حتى النهاية لأنك ستستفيد منه. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. مرحبا بكم خوتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل بصحة وعافية. ديما معاكم من قناتنا إلياس برو. إذا ما كنتش مشترك في القناة، اتفضل خويا العزيز، اعمل لنا اشتراك وفعل لنا زر الجرس. اليوم راح نذكر لكم الهواتف اللي السعر نتاعها ما بين 3 ملايين حتى 5 ملايين. روحوا نشوفوا، نبداو الهواتف نتاعنا. نبدا بشركة شاومي، عندنا Redmi Note 8 Pro في 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راهو بسعر 4 ملايين و300 الف. Poco X3 NFC في سعة 6 في ال RAM، 128 في التخزين، 4 ملايين و900 الف. Redmi Note 8 في 4 في ال RAM، 64 في التخزين، 3 ملايين 450 الف. Redmi 9 يعني في 4 64 راه بسعر 3 ملايين و50 الف. Redmi Note 9 Pro في 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راهو بسعر 4 ملايين و700 الف. Redmi Note 9 في 3 64 راه 3 ملايين و800 الف. Redmi Note 9 S في 6 128 راهو بسعر 4 ملايين و 300 الف. نذهب الآن إلى Oppo، عندنا Oppo A5 في 2020 راه في 4 64 راهو بسعر 3 ملايين و 300 الف. Oppo A 52 في 4 128 راه بسعر 4 ملايين و 800 الف. Oppo A 31 في 4 في ال RAM، 64 في التخزين، راه بسعر 3 ملايين و 500 الف. نذهب الى ال Realme، عندنا ال Realme C15، C15 في 4 في ال RAM، 64 في التخزين، راهو بسعر 3 ملايين 350 الف. عندنا Realme 6 في 4 في ال RAM، 128 في التخزين، راهو بسعر 4 ملايين و100 الف. Realme 6 Pro في 8 في ال RAM، 128 في التخزين، 4 ملايين و800 الف. Realme 7i في 8 في ال RAM، 128 في التخزين، راه 4 ملايين و500 ألف. انتهينا من ال Realme، نذهب إلى الأخير واللي هو سامسونج. عندنا Samsung A21s في 3 32 راه 3 ملايين و400 ألف. Samsung M21 في 4 64 راه 3 ملايين و600 ألف. Samsung A50s في 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راه 4 ملايين و900 ألف. Samsung A51 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راه 4 ملايين و900 ألف. عندنا Samsung M31 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راه 4 ملايين و500 ألف. Samsung M30s في 4 في ال RAM، 64 في التخزين، راه 4 ملايين و400 ألف. Samsung A30 في 4 في ال RAM، 64 في التخزين، 3 ملايين 400 ألف. Samsung A31 في 4 في ال RAM، 128 في التخزين، راه 3 ملايين و900 ألف. أما Samsung M31s في 6 في ال RAM، 128 في التخزين، راهو بسعر 4 ملايين 950 ألف. Samsung M20 والأخير راهو 4 في ال RAM، 64 في التخزين، بسعر 3 ملايين. يعني كانوا هادو هما الاسعار نتاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا شويه. حبيت نتكلم على النقطه، الا وهي الاسعار. هادو راهم الاسعار ديما نحكيها في الفيديوهات، انه هاد الاسعار راح تلقاوها في المحلات التي تبيع بسعر معقول. يعني كاين يقول لي بلي انا Redmi 9 لقيتو 34، يقول لي بلي انا Poco M3 لقيتو 4 ملايين. يعني كاين بزاف محلات يعني يمكن انها شرات هذاك الهاتف بسعر مرتفع، على بها راهي تبيع بهذاك السعر المرتفع. يعني كل واحد وكيفاش، يعني كاين اللي حاب يزيد يدي دراهم، يعني كل واحد وكيفاش. لكن راهي كان المحلات المعروفه التي تبيع باسعار معقوله، يعني انت ما تتقلقش، حوس يعني في غردك، حوس في غردك على المحل اللي يكون يبيع بسعر معقول. والاسعار تاع اليوم هادو هما، حوس مليح وان شاء الله تلقاهم. في الاخير يا l'équipe، اذا ما كنتش مشترك في القناه خويا العزيز، اعمل لنا اشتراك وزيد لنا like وزيد لنا commentaire تحفيزا لنا باش نزيد نوصل لكم في هذا المحتوى ونزيد نقدم لكم المزيد من الفيديوهات. ان شاء الله نتلاقى في فيديوهات قادمه. تهلاو في روحتكم والسلام عليكم.